الميني بيتزا مفيش اتنين بيختلفوا عليها، كبار صغيرين بيحبوها، واظن ده وقتها. فيلا تعالوا نعملها مع بعض بعجينه مختلفه شويه. اول حاجه هختبر الخميره بتاعتي الاول، هضيف ميه دافيه وعليها معلقه خميره ومعلقه سكر ونسيبهم على جنب شويه. هحضر مقاديرنا الجافه، عندي دقيق وملح وسكر وهنقلبهم كويس مع بعض. بعد كده هجيب بوله تانية واضيف فيها الخميره بتاعتي بعد ما خمرت، وعليها الحليب والزبده والبيضه، وكمان هضيف زبادي. انا هنا اتعمدت ان انا ازود شويه واعلي من القيمه الغذائيه بتاعه العجينه علشان نستفاد منها اكتر، خصوصا الاطفال. دلوقتي هعجن العجينه بتاعتي كويس، كل ما عجنت اكتر كل ما اخدت نتيجه احسن. افضل اعجن فيها لغايه ما تبقى ناعمه كده زي ما انتم شايفين، وبعد كده هسيبها في بوله مدهونه شويه زيت تخمر حوالي ساعه لساعتين. زي ما انتم شايفين حجمها بقى الضعف. هبدا دلوقتي ان انا اديها عجنه خفيفه قوي، وبعد كده اشتغل فيها على طول. اقسمها جزئين وهفرد كل جزء على شكل مستطيل، وابدا بقطعه او اي حاجه عندكم مدوره ان انا اقطع الميني بيتزا بتاعتي، وبس كده هحطها على صينيه مدهونه شويه زيت خفيف، ولازم طبعا نخرمها قبل ما نبدا عليها الحشو. بعد كده هندهنها بصوص البيتزا اللي عملناه سوا قبل كده، وهنحط عليها موتزاريلا واي توبنجز انتوا تحبوها، خضار، زيتون، جبن، تونه، بيبروني، اي توبنجز انتوا بتحبوها. هندخلها على فرن سخن على 200، او لو فرنكم عالي قوي كفايه 180، ونسيبها 10 دقائق او لحد ما تلاقوها من تحت احمرت حاجه بسيطه. وبس كده تقدروا تخزنوها في الفريزر طبعا زي ما تحبوا. ميزتها ان هي بتعمل كميه كبيره جدا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، هستناكم تجربوها. ما تنسوش اللايك والشير، وبالف هنا وشفا.